زول فلاون، مرحبا يسون. شحال هاكي ودن وغلالا نسال الشغل السقلا نفضل الخلا ودنا ديوث لا بلونت مازالو تشوفي غالا قرناس اللفت نيك وكال اللفت نيك وكال ساعة لي فوطوس تقدمين مياسني وبرونشي غالا مليح باش تشي بيبليا. المهم الساكين قراتنا مازالو تشوفي غالا والجينيرال دوكزالي لا تشري جاينا نتيزين كويلال في سملال والله ما ندي جويفني ياك الساكين غاود نهضر انوطا سوجي بون كولتور جينيرال هيا. الوغ غاود نهضر فيون الجو بالك تلافم سزيك يمقرا حناكي لا كلاسيو ارثولا تلافن طايور دي لوروب دي امريكان الناس لو جو ديسبري نغ لو جو دو ويغا الويغا انواع قلنا براسيك جو دو ديسبري دي تدارتنا ركخامنا دي لونيفرسيتي سورتو لي ستوديون تلافت مليح. الوغ داين تزرم c'est une société qui vient voter le jeu de gagner dans le but de commerce. الفايدة قدري من يريع يتخدم شوية كاين الحوايج شارة تيسا غزال يسا القيمة تساقوال نت العباد تساكلو نت العباد روح عند ديك العباد قناش لو جو ديسبري تولا حوايج الله 26 لاتر حوايج لي الشيفر دو زيرو على مذنف حوايج ما اون فوي اتكتب ديك سوي صايز نو صايز جوكيت نغ مسطرة في الوداع نغ باي كي تتماركين لي زوروبيين. الوغ لو جو ياكي تخمض تسدي تدو ديريكت اون طابلات يدس تخمض شغلك كي رون سي ان سيركل هادا لي طرني لي شيفرني وي نو بايني نا فيلامان غاد روحها نا جوكيت بلوس تيلي اون فلاش نا كريون حاجة ليجي اي لحون دون دي ديريكسيون غادي تروحون غادي لا طرني نا غادي شيفرني تينا تيلي هو السونتر دو سيركلني مامو ثلابم ثياك سان شطانا شويه كي الخوف كاين شويه امبورطونس كي مكادني يسا اون ريلاسيون اما وراء الطبيعه غا الجنون غا الملايك غا الارواح لي زيسبري. الوغ كاينين نافخت الجوني بور موا يا ريان ديكس دو سبيسيال سي ان جو دايا صح تديبلاسين لا فلاشيني لي فايني مي ابار نو. الوغ لان كوم يا دوتر جو دايور زرام اون الجيري الحوت الازرق ني يخدم التير اي لا يعني يون جود مارينا قناص لعبة مريم عطاسي كي عندي الموندونتي. الوغ لو جوني يحوج اون شومبر تيلي الصدرم شويه كالم مثل لا لوميير تيلي غير شويه برك مثل تفاث غير شويه دايور لي في بسيكولوجيك لا شومبر ني لا لوميير ني لي دي جينيرال في الجوياكي الجنون الارواح سيدي لي ديمون ديجا كيرات سالكي كذا كيرات تساكوالو هيا بوجاد اور نسيل او جينيرالمون غاشي ما سندهضر في الحجر ولا نرى تحملن السلن وسرنون وسزقدن يعني سنة مشادني سمحتي يستقبلي في روحي قناس الفضول سان لا كوريوزيتي دو فوار دونتوندر حوايج ولا لا ما افون بون. المهم لوي كاياكي اذا نتسان اذا لو سيرفيتور لو سيرفيتور دي شيفر خادم الارقام ني نتي لي خدمن لي سيرفي سديون الجن اي سيرفي يخدم لي على ديسبوزيسيون بناتي يستخدمن في لي طاني في لي شيفرني يا سيدي يا سي ولد
ويكا نغ اسبري سيتيو لا مونتر اسيدي تكوماسي ثني افوش سبا واض فا انا ما كوماسي تليفيني نعرف لاشني تشوق تروح استافوق شويه. الور اسنكمل وصغير ما الصح نادر الكذب نكيني ولا يقيح ولا يدي في يقيح ولا شي اللي يقيح ولا من الجن الملائكه اللي هم يحزن من العباد تهضرن موقع ما باربر نعم الصح كاينين دقيقاني ولا غسلي غير الحاجه حلفا غير بحال اذا سما جي لا شير دو بول هكا بوكا العباد تزرى مثل هذا غيصرى ربي. الوغ ميدني غد اون فوا بريباري ماك كانوا ناكش خوفن كاينين بلي غندير دينا تفرض ما الا لو ديموني نغ الجنين نغ عفريتني الا ندينا نغ لونجني الا ندينا موري في غير نسامو ولا ندينا لا نسان يروح الله فلاشني بلي غادي يروح. الوغ وكاد الا في السبعه وكاد الا اتهتريفن نا لو مايون فابل ديال ليكيب ني تيدافض يتشري صح يتساكواد يتشنيرفي من بعد مدوكالني نسدعني في كوكازن سان اللي ديني نوار في الجوني بلا ثني دور بلي ما تجبد يمانيك هكا ثني دافض مي كيف غادي يفاوين غادي يجبد يمانيس. الوغ لو بوت استحضار الارواح كي ليسبري الوغ سي دون لو بوت العباد سون كوريو غزرن لافونير غزرن لو باسي ماشي لو باسي كيض لينا عسلي لين استخدمت دون لو بوت لي تريزور يكا شرا الامور الله اعلم بور موا سي دو بلا بلا هذا المهم الى الجوياكي تلعب مسا كل جو ديسبري روثن السينارا ناوي لقى ناس الويكا بون في كاون ديال دي يمشي مخدوم. الوغ لو كليما ني نوار لو كليما ني دو لا بور لو كليما ني دو لا نوي ني يتجد في بنادم الشتوني الخوف ني تريقيتني هذه يتسالي هذه تهتريف ينوري ولا لا ثوالي وكين اللي فين لابور هذا والبنادم اللي دونيتا مزوالو بور ما كلاشي غاسين الخوف اكو لينيورونس قلنت موسني نعونو الغرارة ونو السينارة اكو دونا يتساقوال يا كيف بنادم يسولي دانا ذي مالكان عشان كي هواوس ونيشان سين حوايجي كولين يسولي زمرا ما تنطلم مد. الور هذا السينيض اسبري سيتيو لا سيدي مونتاتوان كام تو بلاي على حسب لا لونغ يكتلام اتسلاف ما تقصير ما سنة كان سنة كان. الور كان بلوتو سنسا لاباراي شويه باسكو كوماسي ديال ولي مثاقم دي تبان شويه فلو. الور نسالا نلقي لي مويان دبو عقلا سوس مسكان. الور الجوياكي جو فو كونساي با دو الجوي وكادو السيناران او كادي لان فابل كاكي دو بيرسوناليتي وكادي تاكوادن وكادي تاعتريفن نعاود لو كان الجوياكي الصح هو كادو الفقره وكادو السيناران تيلي قبل ونتي تفكينا ونتي تزنزن باش بور ديكوفرير لي تريزور سيدي نيثني كان يروح انا فيك لو جوني اسفرن يرومينا كينا لي سوسيتي يعني استخدم نيثي بور ديكوفرير بور تروفي لي تريزور انا ونتي تفكينا كون حاب يكون حابا بور لي بوزيو قليل بوكالي شاني الجبلو ذاك يغورنا. الوغ le but c'est commercial, c'est vendre l'objet, le jeûne, les articles, c'est des milliers, parce que ils ont كثر العباد حاشا الفاهمين حاشا مسنون الطنوع. الوغ صفراس كان الدان الوغ لو جوياكي en réalité il y a à découvrir لا تفض لا تزر لو كان الا ويشتاقي في لي شوز باغي جامي لي سافو اوكسيدونتو غتنطراتي تيلي نقدم الجوني غاد لابان الكونتاكت نينشتاين
حكويا غد في لا ريلاتيفيتي ني في الفيزياء ني الكميه النوويه وهذيك ودان وانت مسني سلحو كان نلحو تيرين نادين لا بوليس نا لي سيرفيس سيكوريتي نا لا جوستيس تنادين يسلسلين لي كريمينال وقاعدين غان وقاعدين موسن يا كل زونكيت ني بان جو كامشطوح هذ كوماسي نخدم تيرين لي تريزورني داني ودنيا دو موند ما كاينش منها سي دو بلا بلا مي لو بلا بلا ياكي كود ما كاينش منها يخدم بوكو دو بروي سي فو جادن غدا هو قال فابل دو بيرسوناليتي يخلق ند المشاكل يخلق ند الهلاكات تهتريفن تساكوازن تسنان بويرسن يدي فوا يدي كا يمن غن العباد في الجواكي اي غير العقل الباطني اللاواعيني سي لا كونسيوني بنادم سي لا بورني ترياجين ما كاينش توغن العباد دي مونستر جو كونساي سو جور دو جو التاسم راون وكل ويداني يفوجدني وقادو السينما ماشي انا كانت تمنميس نعاد تخدم من نعاد تزلموس دايا استخدمت المخ نون ثموسني نون لا ساجيس نون داياكي سي جوست اون انفورماسيون داياكي مايلها 5 سجام نساعد لي زابوني حكوت في لاشاناكينو اساس تقبالي سي اون كولتور جينيرال تقبالي نجاكم دي لهنا على بروشان ان شاء الله في الامان.